كان بيلاقي في السجن. انا حسام دياب كان بيلاقي في السجن. يا كنت وقص امي كمان. ورحمه امي ما انا يكون مين اللي حبيك انا. ورحمه امي ما انا سايبك. اهلا بكل اصدقائي وصديقاتي المحترمين في المصطبه حكايات. معلش يا جماعه اسمحوا لي بس في الاول اوجه رساله لامير الغناء العربي الاستاذ هاني شاكر، وبقول له الى نقيب الموسيقيين السابق هاني شاكر، اعترف ان انت اللي عملته ده كان غلطه وانك ندمان عليها. اسكت الله يخرب بيت ابوك. اسكت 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 اسكت. خلاص يا عم هاني، خلاص قبلنا ندمك المره دي، هنعديها ماشي. وكمان يا عم هنفرحك بخبر حلو هقوله لك في اخر الحلقه. نرجع بقى لاصدقائنا المحترمين. النهارده حلقتنا يا جماعه مكونه من جزئين. الجزء الاول هي مشكله احاله الاستاذ هاني شاكر المطرب الكبير للمحاكمه، والسر في المكالمه السريه بين مرتضى منصور واحمد دياب. الحاجه الثانيه والجزء الثاني هي حاجه تحفه قوي قوي، انا ما مسكتش نفسي من الضحك والله. بنت دمها زي العسل تموت من الضحك. بتغني اغنيه ام كلثوم الف ليله وليله بطريقه جديده ومختلفه بطريقتها هي. الصوت لا طبعا بتمثل بس، لكن الصوت صوت ام كلثوم. المهم هقول لكم في الاول على الخبر الوحش بتاع الفنان هاني شاكر، وفي اخر الحلقه هقول لكم انتوا والفنان هاني شاكر برضو على الخبر الحلو. يلا بقى نخش على الموضوع، بس الاول فضلا وليس امرا لو الحلقه دي عجبتكم يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه. يلا نخش بقى على الموضوع. الموضوع بدا من عند النائب المبجل المحترم مرتضى منصور، وطبعا مرتضى منصور غني عن التعريف لما سجل ومنتج مكالمه تليفونيه بينه وبين النائب احمد دياب، واللي هو المفروض المسؤول الرياضي الاول والاساسي ورئيس مجمع الانديه كلها في مصر. يعني المفروض ان الناس دي ناس محترمه، بس للاسف المكالمه دي كانت كلها عباره عن ردح وسب وقذف بين الطرفين ولا اولاد الشوارع. المهم الاخ مرتضى منصور سجل المكالمه ومنتجها على مزاجه، والمكالمه دي بقى تعالوا نسمعها سوا ونشوف القذاره وقله الادب. اتفضلوا نسمعها سوا الاول. اوعى تنسى نفسك يا احمد، اوعى تنسى، خلي بالك. لا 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 حضرتك تتكلم معايا باحترام. لا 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 دي حضرتك انا ابن حسام دياب. ماله حسام دياب ارجل من ليا زيك وتتكلم معايا باحترام وعادي. انت عبيط ولا ايه؟ عمك اوعى تنسى نفسك. انت عبيط لما ابوك كان محبوس يالا ليه نفسك بتتكلم معايا عادل؟ انت بتنتقم مني انا؟ بتنتقم مني؟ انت هتحتاج نفسك رئيس فتره. طب انا اسجل لك يا احمد يا دياب وشرف امي اللي عينوك لو مش شالوك سنتك سود. انا حسام دياب كان بيلاقي في السجن. انا حسام دياب كان بيلاقي في السجن. يا كنت وقص امي كمان. ورحمه امي ما انا يكون مين اللي حبيك انا. ورحمه امي ما انا سايبك. انا حسام دياب بيلاقي انا. حسام دياب بيلاقيك كده. وحياه امي لحراسك بسجل لك وهسجل لك. وروح بقى لحبايبك اللي معينينك خليهم يحموك. قص امي انا هسمعك صوتك دلوقتي. هسمعك صوتك. انا احسن ده كان بيلاقي انا وقصهم انا. كان بيلاقيك انت. وقصهم انا ورحمه امي لحبسك وبسجل لك. ورحمه امي لحبسك يا احمد. ورحمه امي لحبسك. وانا كمان بسجل لك. هو انت بس يا عاد انا ما قلتلكش سجل. ما قلتلكش سجل لي. انا ما قلتلكش سجل لي. لا انا قلت لك بسجل لك. انا حسام دياب بيلاقي انا يالا. يالا تم يا ريس. من الاخر يا جماعه مرتضى منصور في المحادثه دي اللي هو منتجها وظبطها خلى صوره احمد دياب زي الزفت. خد كلامه قله ادب طبعا، نقى كلام احمد دياب وخليه يعني طلعه زباله من الاخر. وبعد كده بعد ما سجلها ومنتجها مرتضى منصور نشرها على السوشيال ميديا المحادثه كلها. طبعا كلكم زمانكم دلوقتي بتقولوا لي يعني ليه ايه علاقه الفنان هاني شاكر بالموضوع ده؟ وايه علاقته باحمد دياب وبمرتضى منصور وبنادي الزمالك وبالرياضه اصلا؟ علاقته بالليله دي انت ما كلمتناش لسه عن هاني شاكر. هقول لكم الموضوع يا جماعه.
عشان ما اطولش عليكم، عمنا هاني شاكر يا دوبك سمع المكالمه دي او المحادثه دي على السوشيال ميديا او في اي مكان، المهم يسمعها بين مرتضى منصور واحمد دياب بعد ما مرتضى منصور سرب المحادثه ديت ونشرها على السوشيال ميديا. وطبعا هاني شاكر باين عليه طيب وباين عليه على نيات، وما كانش يعرف ان التسجيل ده متفبرك، اللي هو المتسرب ده متفبرك. وطبعا سمع الكلام من مرتضى منصور ومن احمد دياب، مهزله كلام كله اخر قله ادب، زي ما انت سمعت كده يعني، اخر قله ادب. هو ما استغربش مرتضى منصور لانه عارف ان هو ايه الادب اصلا، وعارف ان هو عالم وعلامه في قله الادب. وزي الناس ما بتقول لو كان طه حسين عميد في الادب فيبقى مرتضى منصور عميد في قله الادب. المهم يا جماعه عمنا هاني شاكر بقى ايه؟ سمع المحادثه ديت وسمع الالفاظ الخارجه من احمد دياب، مش يسكت بقى زي بقيه الناس ويعمل ودن من طين وودن من عجين، لا، الشهامه خدته النخوه الموسيقيه نقحت عليه قوي، وبان عليه اليومين دولت يا عيني ما فيش شغل وفاضي بقى ولا حفلات ولا نقابه، فقعد زي بقيه الممثلين والمطربين الشغل واقف معاهم اليومين دولت على الفيسبوك والتيك توك، وقام كاتب منشور او تعليق على المحادثه اللي كانت بين مرتضى منصور وبين احمد دياب، واللي هتشوفوها دلوقتي قدام حضراتكم. المهم الكلام ده طبعا كان واضح انه لمين وعلى مين، وهاني شاكر كان ماشي كويس وبيتكلم حلو في حدود المعقول يعني، لكن جه في الاخر بقى في اخر لحظه وايه وفي اخر سطر في المنشور بتاعه وبوظ الدنيا في اخر لحظه. قال عشان كده مصر عمرها ما هتتقدم في الرياضه ولا في كره القدم، وامتى بقى البلد هتنضف من شويه المرتزقه دول. هو بقى يا جماعه يا دوبك قال الكلمتين دولت ونشر المنشور بتاعه على الفيسبوك، وعينك ما تشوف الا النور، الضرب في القلوب على طول يا جماعه. اول ما احمد دياب سمع الكلام ده وقرا المنشور والناس قالوا له عليه، فورا في ساعتها اتصل بالمحامي بتاعه وقال له ارفع لي قضيه سب وقذف على هاني شاكر، وفعلا رفع القضيه وتم الاتصال بهاني شاكر عشان يعرفوه، ولحسن حظه ان هو كان في لبنان حاليا، موجود في لبنان، فقال لهم طيب ربنا يسهل وهرجع مصر قريب وهنشوف الموضوع ده. وطبعا هم في انتظاره عشان يحققوا معاه، وطبعا هات بقى من ساعتها يا اتصالات من هاني شاكر على مرتضى منصور من ناحيه واحمد دياب من ناحيه عشان ايه يسوي الموضوع ويخلصوا الموضوع، لكن ابدا كل واحد راكب دماغه. بس الموضوع ده خلص على كده خلاص، ودي تجربه بقى ودرس لك يا استاذ هاني، ويا ريت لو سمحت ما تحاولش تدخل في السياسه، يعني من الاخر ما تلعبش مع الكبار، هياكلوك يا عم هاني هياكلوك. نيجي بقى يا جماعه الخبر الحلو اللي قلت لكم عليه في اول الحلقه امبارح بدون مقدمات، واكيد في مقدمات طبعا، وحد اتصل باحمد دياب من اصدقاء هاني شاكر، من اصدقائه او قرايبه او صحفيين او حد يعني من لازم حد يخلص الموضوع ده. هاني شاكر برضه يعني امير الغناء العربي. المهم الاستاذ احمد دياب نشر، يلا خبر حلو ليك يا استاذ هاني ولكل الجمهور بتاع هاني شاكر، نشر احمد دياب وقال انه هيروح الاسبوع الجاي هيروح النيابه ويتنازل عن القضيه. بس اللي محيرني صراحه هي يعني اشمعنى الاسبوع الجاي؟ ما يبقاش بكره مثلا ليه؟ المهم الحمد لله ان الموضوع خلص يا جماعه على كده. نيجي بقى للفقره الثانيه، خلاص خلصنا موضوع هاني شاكر وقضيته، نيجي الفقره الثانيه بقى يا جماعه، تعالوا نسمع ونضحك من القلب من بنت دمها زي العسل وهي بتمثل انها بتغني لام كلثوم بطريقه خاصه وبطريقتها هي، بطريقه مختلفه طبعا وجديده، وطريقه تموت من الضحك. اتفضلوا نشوف الفيديو الجميل ده.